عمو نور طلع عدل هو. يا عمو نور حكي البابا حكي. ايوه ما شاء الله ما شاء الله. هيك البابا حكي يا بابا. حكي يا بابا. الحمد لله على السلامة يا عمو. الحمد لله على السلامة يا عمو. شوي على الحد على الهيك. تمام الله يكرمك. الله اكبر ما شاء الله. عمو نور طلع عدل هو. يا عمو نور حكي البابا حكي. ايوه ما شاء الله ما شاء الله. هيك البابا حكي يا بابا. حكي يا بابا. الحمد لله على السلامة يا عمو. الحمد لله على السلامة يا عمو. شوي على الحد